اذيتنا من النسوان، احنا الامراض كلها من النسوان، هاي قناة خلي ينسوها. اذيتنا الامراض كلها، الجلطة، السكر، الضغط، كلها من النسوان. شو مسويات النسوان؟ ما يقطعن القلب، تجيك يا بيت لا تبخسوا الناس اشياءهم، يقول لك لا، هات الله قال ما قالها علينا احنا. هي تقول كلك هي كم نسوان، نشكي من النسوان لان النسوان الحرب العالمية الثانية سببها نسوان، الانبياء ماتوا سبب النسوان، كلها اذا نريد نحكي اي والله هسه والله خلي فانا ماخذ اثنين نسوان؟ لا انا ثلاثة وبس واحدة بقيت، الحمد لله صفيت، الحمد لله والشكر. شو الحمد لله. ما اي مو وحده وتوقع شعرك، الثانية ايش تاخذ؟ تخليني امشي حافي اركض والله وروح ابوك. فانا والله اناشد انه احنا نناشد الحكومة الموقره هاي عود اذا استجابوا لنا، لان ناشدنا 100 مرة. رسالتك عينك على الكاميرا وناشد. احنا شنو ناشد عم الناس الشرفاء، هذول الساسه ما بيهم واحد شريف، يعني واحد نريد واحد 374 نائب ما بيهم واحد شريف، بس واحد عاد يطلع لنا شريف.